الناس الكل، اليوم باش نشوفو كيفاش نصنعو كالكولاتريس كيما الكالكولاتريس هذايا. كيما نشوفو لهنا عندنا باللول لابيل باش نافيشي فيها الريزولتا، وعندي دي بوطون. كيما نشوف الفيو متاعي مقسومة ليني 2 3 4 5 6 6 ليني، وفما كولون 1 2 3 4 كولونات. لهنا فما حاجة واحدة اللي هي لابيل باش تاخد الاسباس الكل، باش تاخد بالبورسنتاج. كان نحسبوه بالبورسنتاج 1/6 من الفيو متاعنا الكل، وكل ليني باش تاخد 1/6 باش نشوفو تو كيفاش نصنعوها. اول حاجة نزيدو UI view controller جديد باش نحطو فيه الكالكولاتريس متاعنا. نجيو لهنا عندنا الفيو هذيا كما نشوفوها، نحطو في وسطها فيو اخرى، فيو باش تنحيلي الفوقاني هذا وباش تنحيلي اللوطاني اللي هو متاع الايفون اكس والاكس اير وكل شيء. نجي نحطو فيو UI فيو ونقولو تاخو الاسباس اللي لازم نحط فيه الكالكولاتريس متاعي. نجي نقولو يبعد من فوق 0 على جناب كلها 0 باش ياخد الاسباس الكل، باش ينحيلي البارتي هذيا وينحيلي البارتي اللوطانية تاع. ونجي في البارتي هذيا باش نحط لي بوطون، نحط اللابيل، وكل حاجة باش تاخد 1/6 من الفيو متاعي. نجي لهنا اول حاجة باش ناخدو لابيل باش نافيشيو فيها الريزولتا دراج اند دروب، باش نقولو لابيل هذايا باش تلصق من فوق بالكل، باش نعطيه كونسترين نقولو 0 تبعد من فوق و0 من هنا 0 0 0 0. هذا بالنسبة للويدث خذات 0 لصقت من هنا ولصقت من هنا. باش نجي نقولو باش نقولو باغ اكزومبل الهاي متاعها لهنا، الهاي نبدلو نعملو دراج اند دروب للفيو كاملة ونقولو ايكوال هاي، معناتها الهاي متاع اللابيل متاعنا قد الهاي متاع الفيو اللي زدناها تو. وبعديك باش نقولو سور 6، باش نجي لهنا عندنا في الهاي باش نقولو لهنا سور 6 باش تاخد 1/6. بعديك لي بوطون الكل باش ياخدو 1/6 كما نشوفو الفيو متاعنا ذا. نجي للابيل نجم نعطيه ما عادش لابيل، نبدل التكست في وسط نحط 0 نكبر فيه، هنا الزيرو جاي لاصق. نجي لهنا عنا لي بروبريتي متاعو، نجي نقدلو باش تولي على اليمين ما عادش على اليسار. نجي لهنا نعطيه باغ اكزومبل كيما الكالكولاتريس، نحطو الكالكولاتريس باش تبان خير. الكالكولاتريس متاعي نحطها هكا، نجم نعطيها الباك جراوند كالر متاعها. نجي هذيا نجم حتى الفيو كلها نعطيها باك جراوند، نجي نبدلها الباك جراوند متاعها، ناخو كاستم سيليكسيوني بالبيبات هذي الباك جراوند. باغ اكزومبل الباك جراوند متاعنا هو هذا، كلها باش تولي لونها هاك، والا ناخذ كولور هذا خير، هذا خير شوي. نجيو لهنا نعطيو التكست كالر متاع هذايا نبدلو وايت، نجي نكبر فيه باغ اكزومبل هكايا، والا نجي نبدل حتى الفاليو نحطو 70 باغ اكزومبل 70 يولي اكبر. نجم نبدل الفونت، نبدل ليسباسمون كل شيء. باغ اكزومبل ليسباسمون على اليسار على اليمين هذاك نجم نبدلو من هنا. نجي نقولو باغ اكزومبل قداش يبعد من هنا، نقولو مثلا 6 باش يخلينا اسباس يولي يفيشي لي 0 هكا. تبقى لنا لي بوطون متاعنا، الكولور كاينو ماهوش هو ماهوش مجيش كيف الواحد هذايا، نعاودو ناخدو هكا ازين نتصور. نجيو تو نصنعو لي بوطون متاعنا، هذايا اللابيل تو لي بوطون. نجيو نعملو بوطون دراج اند دروب نحطها لاصقة لللابيل متاعي. نجي لهنا نعطيها تبعد 0 على اليسار 0 من هنا، عطيتها 0 منه و0 منه. نجي نجم نكبر نعطيها كيف
نعطيه الويدث ياخو قد البارون، قد الفيو اللي زدناها بكري يكون الويدث تاخو الاسباس الكل، والهاي يكون هاي باش ياخو الاسباس الكل. نجي تو نجم نعطيه كان ايكوال ويدث بالنسبة للهاي، نقول له قد الهاي متاع ذي، الهاي متاع ذي ان سيزيام، هو بيولي ياخو ان سيزيام ايكوال هاي ياخو ان سيزيام. نجي هذا ايكوال ويدث نردها سور كات على خاطر فما كاتر بوطون. هنا عندي ايكوال هاي خليها كيما هي، ايكوال ويدث نردها ان سور كات، ان سور كات لهنا تاخو ان كار. نجي للتو نعطيها باك جراوند وبدللها التكست نتاعها وتكست كالر. نجي لهنا بار اكزومبل نبدللها الباك جراوند هكايا بالعادة كاستم، ناخوه بالبيبيات هذاكا. نجي لهنا هو الكولور هذا، خديتو الكولور توا نقصد التكست كالر والتكست هذا بار اكزومبل اسي هو، والتكست كالر وايت، والسايز نتاع الكتيبة بار اكزومبل نردو 50 ولا نجم نصغر في 40 تخيل نصغر كيف الاخرين. هذه زاد نعملها كيف بوطون اخرى والا بالكوبي كولي. نجم بالكوبي كولي كنترول سي كنترول في، والا كوماند سي كوماند في، نعطيه 00 نعطيه ايكوال ويدث وايكوال هاي. نجي نعطيه ايكوال ويدث للبوطون وايكوال هاي للبوطون، نعطيه يبعد عليها 00 ونعطيه التكست نبدله له ما عادش تولي بلوس والا موان كيما هكا. يعني نجم نعطيه اسباسمون على اليمين على اليسار باش يخلي الخط هذاك. نجي نقولو لهنا يبعد بار اكزومبل 1 من 0 باش يعملنا الخط هاكا الخط، فما خط صغير باين. نجيو تو نزيدو بوطون اخرى كيف كالعادة، نعطيه تو equal width equal high، نعطيه يبعد 0 1 كالعادة، ونبدلو التكست متاعنا اللي هي بورسنتاج كيما هكا. كيف تو البوطون الاخرانية اللي هي كنترول سي كنترول في كالعادة. نجي هذيا نقولو تبعد، نعطيه قبل الويدث والهاي equal width equal high، نعطيه يبعد 0 1. هكا نكون كملت الليني الأولى هذه باش نحط فيها السور، باش نعطيها نبدلها الباك جراوند كالر متاعها كيما تو صنعنا للفيو الأولانية هذيا الليني الأولى. نجمو نصنعو لليني الكل كيف نفس اللوجيك باش نكملوه لليني الكل. نجم نعمل له كوماند سي كلها كوماند في، نهبط بها هذيا لوط. نجي لهنا نعمل لهم كلين كونسترينت باش نحيلي لي كونسترينت تاعهم، ونجي نعطيهم اللي نحب عليها. نجي باغ اكزومبل هذيا نعطيها كلهم 0 من فوق و0 على اليسار، يجوني كلهم صغار. نجم تو نبدلهم equal width equal high الكل equal high لأي بوطون أخرى باش يوليو كيف الليني اللي فوق equal width equal high.
equal width equal height. تو نجم نعطي هاكا الاسباس اللي هذاكا، نجي لهنا نعطيها منا من هنا كيف هذايا نعطيها من هنا كيما نشوفو جت صغار بقاتلي من فوق، كلهم نعطيهم من فوق، بكري عطيتهم زيرو اللي هي غلطة. نجي لهنا هذي نردوها نعطيهم هذوما في التوب اللي هي هذي نعطيها مع الزيرو الكل، باش يخليلي الاسباس، والباقي الكل كيف يبقى نفس اللوجيك باش نكملها الكالكولاتريس. نجم تو ناخذهم الكل هكا كوماند سي كوماند في، نجيو لهنا نعطي نعملها كلين كونسترينت، نجي نعطيهم كلهم يبعدوا من فوق وزيرو كل عادة equal width equal height. تو قعدنا اللين الاخرانية نكونو تو سي بون كملنا الديزاين متاعنا، يبقانا جوست ليسباسمون من فوق نصلحوه نردوه كنا سي بون كملنا الديزاين. تو نكونو كملنا الديزاين جوست نبدلو لي فالور هذو، باغ اكزومبل 7 8 moins égal. لهنا عنا كان 3 بوتونات باش نحي كعبة، نحي باغ اكزومبل هذايا باش نقولو هذي تاخو الشطر اللي هي 1/2 في الويدث. هنا عنا في الويدث الويدث هو هذا، باش نقولو الويدث ايكوال قد الويدث نتاع الفيو سور 2، باش نجي للويدث كيما قلنا ايكوال الويدث الهاي هذي ويدث سور 2 لهنا، باش تاخو هي الشطر وهذوما ياخدو الشطر. وبالنسبة لهذايا باش نزيدها كونسترينت هكايا، باش نجي نقولو equal width equal height كما العادة. هذايا باش تكون 0 وهذايا باش تكون الفرقول والإيكال. كي نكونو سي بون كملنا الديزاين، في الفيديو اللي بعد هذايا باش نشوفو كيفاش نعطيو لي زاكسيون للبوطون تاعنا.